أهلين وسهلين بكم معنا اليوم في إشارة جديدة طرقنا لها طبعا قدام كذا الحية، لكن إشارة تختلف تضم الحية وفرس النهر وحصان النهر. طبعا تتكون الإشارة من مغارتين متصلتين مع بعض. الحية بتلتهم حصان النهر والتوجيهية في منطقة صخرة التوجيه مع فرس النهر على إشارة التثبيت. فرس النهر رمز الحماية والقوة والانقضاض على العدو. طبعا الإشارة تم فحصها من خلال الأصياخ، توفر معادن، طبعا شرحتها قدام كذا وطلعت صور، طلع لنا صور لما شاهدها في وقت الشرح، ثم عدت الشرح من جديد. طبعا هذا شكل حية خط متعرج، ولكنه فرس ايش؟ حصان النهر. هذا الحية رأس الحية تبى تبتلع حصان النهر. طبعا هذه مغارتين متصلة مع بعض، هذا على شكل حية. هذا السيل أيضا نافذ يوجه إلى المغارة هذه، مع سيل آخر يوجه إلى المغارة الثانية هذه هنا المنطقة دي. طبعا هذه فرس حصان النهر يحمل مغارتين مع إشارة أخرى من هنا ثانية لتحديد المغارتين هذه. نتجه إلى اتجاه إشارة التثبيت. هذه صورة فرس النهر. فرس النهر حامي المغارتين، هذه الحية في المسيل، المغارتين هذه طبعا مبتلع الطعم، يعني في هناك تكنيز. الآن بنفحص وأيضا فرس حصان النهر يدل على الحماية أيضا، يعني حصان النهر لا يبحث عن الطعام، يجي الطعام لين عنده ثم يلتهمه، يعني أي أحد يقترب راح ينضر. مع إشارة الحية أيضا. طبعا فرس النهر من الإشارات المصرية القديمة، ولا شروحات أخرى ولا أساطير. الآن بنفحص المغارة. طبعا بنتجه من اتجاه وين؟ هذه نهاية المغارة هنا. الآن بنبعد شوي وبنتجه يم المغارة. هذا صيغ الفراغ. رجعنا بداية المغارة، إذا نتجه نواصل تقدمنا. هذا نهاية المغارة هنا، ونهايتها هنا أيضا، ونهاية الصخرة هذه.
الآن بنفحصها بسيخ المعادن. نرجع زي ما كنا أول ما فحصنا بسيخ الفراغ. بنتجه اتجاه المغارة، رجعنا مع بداية المغارة. نبي نواصل مسيرنا اتجاه المغارتين. رجعنا السيخ. ليش؟ لأنها مغارتين فيها تكنيز. رجعنا أيضا من هنا، يعني تنكيستين في مغارتين. وإذا اتجهنا مثلا جنوب شمال، نتجه شمال. رجعنا مع بداية المغارة، نتجه شمال. رجعنا مع نهاية المغارة. إذن هناك في مغارتين فقط متصلة مع بعض. هذه أصغر، هذه أكبر، أو قد تكون سواء في نفس التكنيز. هذه أكبر وهذه أصغر. طبعا هنا إشارة جرن بيضاوي إذا عبيناه بالتراب. مع توجيه تثبيتي دلالي المنطقة دي. وهذا أيضا علامة فاصلة وعلامة المغارة. علامة فاصلة وعلامة المغارة، جرن بيضاوي أيضا. هناك في صليب اكس، علامة اكس العقائدي، هذا هنا. وهذا أيضا إذن البوابة تكون هنا، المغارة هذه إشارة التثبيت. هذه منزوعة الصخور، أشوف نازلين الصخور. البوابة تكون في المنطقة هذه، أو من عوامل الطبيعة. الصخور كانت مرتخية شوي، جرفها السيل. طبعا في المنطقة مجرى موية، سيول. هذه البوابة هنا، البوابة هذه. انزع الصخور واحفر. يعني منطقة صخرية فوقية، لكن تحت الصخور أرضية هشة، أو صخور هشة يمكن الحفر فيها. إذن هذا اليوم شرحنا. يمكن تطلع إشارة بعد ما نشوفها. طبعا إشارة التوجيه هذه انحدار الصخرة، ميلان الصخرة. إذا صبيت موية الحين هنا راح هنا. إذن وين؟ نفس الموقع هذا. هذه المغارة مع إشارة تثبيت فرس النهر، مع إشارة الحية. طبعا يروح يمين يسار، المفروض يصير في هذا توجيه. هذا مقابر، طبعا في مقابر. هذا مستطيل ناقص ضلع، وهنا بصمة أيضا، بصمة صغيرة. قلنا هذه العمواج هذا يصير توجيه في إشارة الحية، لكن من كثرة التوجيهات والعنجاج يعني من لا يتخذ به هذا السيال. إذن هذه الحية، رأس الحية، تبت تيم أصان النهر.
وهذه الحية أيضا تثبيتية، منتهي من المغارتين، بدأت بأول مغارة والثانية. مع إشارة هذه توجيهي، العين توجيهي حارس للمغارتين، ولا تنسونا من الاشتراك وعمل لايكات وكثروا منها، والسلام.